دعائے ختم قرآن۔ صدق اللہ العظیم و صدق رسول النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل جزء من القرآن جزءا اللهم ارزقنا بألف الفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالصاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خيرا وبالدال دليلا وبالزال زكاة وبالراء رحمة وبالزاء زكاة وبالسين سعادة وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالزاد ضياء وبالطاء ترابة وبالزاء زفرا وبالعين علما وبالغين غنيا وبالفاء فلاح وبالقاف قربة وبالكاف كرامة وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وسيلة وبالهاء هداية وبالياء يقينا اللهم نفعنا بالقرآن العظيم ورفعنا بآيات والذكر الحكيم وتقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان في تلاوة القرآن من خطايا أو نسيان أو تعريف كلمة عن مواضعها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل ولا غير ما أنزلته غير أو ريب أو شك أو سهو أو سوء الحان أو تأجيل عند تلاوة القرآن أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان أو وقف بغير وقوف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو شديد أو تشديد أو همزة أو جزع أو إعراب بغير ما أكتبه أو قلة رغبة ورهبة عند آيات الرحمة وآيات العذاب فاغفر لنا ربنا وكتبنا مع الشاهدين اللهم نوري قلوبنا بالقرآن وزينا أخلاقنا بالقرآن ونجينا من النار بالقرآن وادخلنا في جنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا والحجاب وإلى الخيرات كلها دليلا فاكتبنا على التمام وارزقنا أداء بالقلب واللسان والحب خير وسعادة والبشارة من الإيمان وصلى الله تعالى على خير خلق محمد ومظهر لطفه ونور عرشه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا صدق الله العظيم.